جميل جميل، اصحاب سانيكروا، اصحاب جميل، اصحاب ال promotion. ما تحكميش عليا من المظهر ديالي، راه واخا كنبيع جافيل راه عندي الفلوس وعندي رزقي الحمد لله. بزعطه، مرة اخرى تعاود توقف لي ما غيعجبك حال، فهمتيها؟ اش هادشي؟ ها اش هادشي؟ انت كتشوف كنبيعو سانيكروا وجافيل. انت كتبيع سانيكروا وجافيل؟ وهادشي اللي عطا الله. نعطيك الدليت. ياه، بغيتي حشومه عليك كتعاملي معايا بحال هكا، انا مكحله ما تحقرينيش، راه واخا كنبيع جافيل وسانيكروا. برزتينا كل نهار سانيكروا سانيكروا سانيكروا، واش قاعد على الطوموبيله ديالك وسقتيها بعدا؟ انت حالتك بحال ما كا صاحبي متكلي على الطوموبيل ديالك. بحال بعد من حدا هاد الفيلا هادي، راني كنبغي نجي نتسكر ارتاح ما كتخلينيش. نعم بنيتي. شكون هذا اللي غيجي يتغدى معانا؟ ال patron ديالي بنيتي هذا. بصح نيت؟ غادي يجي يتغدى عندنا. ايوا مرحبا به. صحاباتي صحاباتي صحابات ال promotion. بحال هكاك غوتي. اصحاباتي صحابات ال promotion، اللي بغات جافيل ولا سانيكروا. جميل جميل، اصحاب سانيكروا، اصحاب جميل، اصحاب ال promotion. جوج بوديزات ب5 دراهم، جوج ماكيات تيد ب5 دراهم، وزيدوا اصحاب جميل جميل جميل. ها هو واحد مول تيدو جافيل جابوا لي الله، غنمشي ناخذ من عنده تيدو سانيكروا وجويه جافيل، نمشي نسيق ديك الدار. عرفتي كي ولات مسخه، خاصها شي حكه. يلا زيدي الناخذ. يلا. السانيكروا المليح، مول المليح، مول السانيكروا رجع. السلام عليكم. وعليكم السلام. عافاك اخويا، بغيت شي قرعه ديال سانيكروا وشي مسطرة ديال جافيل. شوفي سانيكروا كي دايرة، هذه ديال الخزامه. شمي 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 شمي، زوينة. شي الريحة كي دايرة، هادشي كنصايبو بيديا، احسن واحد كيصايب سانيكروا وجافيل في كازا. ايوا صافي ناخذ من عندو ياك. صافي يلا. اشنو بغيتي هاد القريعه؟ عطيني هاد القريعه بركة وعطيني معاك عافاك. بسم الله بسم الله بسم الله. هاكي هاكي ميكا، حيدي تعمري جافيل وحوايجك زوينين وتيا زوينة. ملف طيب شحال عندي؟ لا هادو فابور. فابور؟ اول خطره شريتي من عندي نعطيهم لك فابور، المرة الجاية نتخلص من عندك. ايوا صافي اللي خطيك، شكرا. ايوا سماك الله. علاش كنتو على سميتي؟ باش نتعارفوا. سميتي يسرا. مشرفين معاك حمزة مول جافيل. ايوا متشرفين. يلا بسلامه، الله يعاونك. نعم. ها جافيل، ها سانيكروا، ها اللي بغى جافيل مرحبا. يسرا صاحبتي انا غنمشي للدار صافي. بغات تمشي دابا؟ حتى غدا ان شاء الله. كنت باغيك تبقاي معايا شوية زعما. غنمشي تعطلت على ماما. ايوا صافي نمشي صافي، بسلامه، سلمي على ماما. سلامة صافي؟ بالله. بسلامه. بابا سلام. لاباس عليك؟ الحمد لله. كنت خدامه. وشنو هادشي اللي جا اليوم؟ تقضيهم؟ لا لا بابا، غير شوية جافيل وسانيكروا الله يهديك. برا الخدمة الحمد لله، ما كاين لا مشاكل لا والو. لا لا بابا الحمد لله، كلشي مزيان وكلشي هو هذاك. هو هادشي اللي بغيت انت غتمشي للدار. اها. اش غديري بعدا؟ تشقاي؟ لا لا ضروري بابا، خديت شوية سانيكروا وشي جافيل نقيو داك الدار شوية. سيري بنيتي وجدي لي بريد تاتا. اييه بابا على راسي وعيني. غنصلي العصر ونمشي صافي؟ صافي كون هاني، واخا الله يتقبل. امين أنت. بسم الله. شنو هذا؟ يا بسم الله. وي وي والله يا بنتي يسرا تبارك الله، حتى من الكوزينة كتقلب. هذه هي سانيكروا ولا بالك؟ الله يعطيها الصحة، ما عرفتني نشك انا هذا ماشي ديال البلاد هذا السانيكروا. بسم الله. الله يعطيها رضا. يسرا السلام عليكم. وعليكم السلام بابا. انا من دخلت ديال الباب ملي تقلبت بالريحه ديال السانيكروا، ملي شتي هاد الماركة هادي؟ بابا ما عجباتكش الريحة؟ غزاله ما شاء الله. فوت عجبتني والله بنيتي. لا على الله لا شمو الجيران غادي يديروا لنا ايه، كل ما ندق عليك وحده جيبي لي اعطيني شوية سانيكروا. هذا واحد الولد مسكين كنت تلاقيت معاه قبيلة، فاش تلاقيت معاه كنتي غادي للجامع، انا جاية من الخدمة عجباتني عنده سانيكروا صراحة، عطاني سانيكروا خديت من عنده جافيل تبارك الله عنده داكشي نقي وزوين. لا. عرفتي والله العظيم اول مرة في حياتي كنشوف هذه سانيكروا ولا بالك. ياك بابا إيه. ديال الخزامه من الفوق. عقلي عليها بنيتي، هذاك هو اللي بغيتي تجيبي لي من عنده. صافي واخا بابا كون هاني، راه باقي كاين، باقي الخير. ايوا صافي. الريحة تبارك الله تقلب، والله الا تقلب. ياك انت بعدا مزيان؟ لا الحمد لله بنيتي. كلشي واعر. الله. ايوا الحمد لله. ايوا الله يتقبل بابا. صليتي ساليتي؟ يلا غنمشي نصلي. عاد جاتني هاد الريحة ديال سانيكروا. ياك بنيتي، ياك ما جايبها من برا؟ لا من هنا. ها من هنا. ايوا ها انت بنيتي، عقلي عليه. اياك تشري من عند شي واحد الا هذاك، عقلي عليه ياك. عاقلة عليه بابا. صافي والله يصلحك بنيتي. امين يا ربي. وجافيل واصحاب سانيكروا، راه كاين promotion جديد، 3 البويض ب 10 دراهم. بصح. السلام عليكم، كي دايرة لاباس؟ السلام اخويا، علاش حاط ليا بيزات في الطوموبيل؟ هاد البوديزات حاطهم اشهار باش يشوفوهم الناس. اشهار باش يشوفوهم الناس؟ واخا حيدهم ليا خويا فوق طوموبيلتي انا. هادي ديالك؟ وسمحي لي، سمحي لي اختي، سمحي لي، سمحي لي، راني كنبيع هادشي راك عارفاني، وكي جاك سانيكروا ديالي والخزامه. مزيان اخويا، داكشي مزيان الحمد لله، الواحد ينقي دارو وصافي. ايوا شوفي شوفي، انا جبت تيد، ها هو التيد، احسن تيد، احسن تيد كيخرج الوسخ، الوسخ كيحيدو من الحوايج. شدي بسم الله. انا قريعه ديال ثاني ديال هذيك اللي عجباتك. ديال سانيكروا. والصراحة بغيت نهضر معاك. اياه مرحبا. عقلي بقى يفكر فيك ذاك النهار، وبقيت نخمم وقلت نقولها ليها ما نقولهاش ليها. صراحة عجبتيني وبغيت نتزوج بك، تي دريه زوينة. وصلنا حتى لهنا ولينا في الزواج اسيدي ياك. انا نتزوج بواحد كيبيع التيد وجافيل، بغيتي انا دابا ريحه جافيل كتخنقني انا بزاف. في اخبارك القضية ولا ما في اخباركش؟ ويلي تيد وجافيل راه كينقي الدنيا، ولا تزوجتي بيا يكون عندكم جافيل والتيد موجود، ديما غتنقي الدار والدار تكون عندكم نقية وزوينه. لا لا حيك وطوى الزمان على عينك، قالك مالك صحابك دارنا مسخه. شد سانيكروا جافيل ديالك بخر بهم، مرة اخرى تعاود توقفني ولا دير لي شي حاجة غنتفاهم انا وياك. شوفي ما تحكميش عليا من المظهر ديالي، راه واخا كنبيع جافيل راه عندي الفلوس وعندي رزقي الحمد لله. بزعطه، مرة اخرى تعاود توقفني ما غيعجبك حال، فهمتيها؟ هادشي صرفقاتني صرفقاتني. السلام شيستا، كي دايرة؟ كي دايرة؟ الحمد لله. كي دايرة انت؟ مزيان الحمد لله كلشي بخير. في هاد الوقت كان عصبك وحق الله. مالك صاحبتي؟ عقلتي على ديك خينا ديال مول جافيل وانت اللي خدينا من عنده تشوف جافيل؟ اويلي لقيت واقف حدا الطوموبيل وقلت لي حيد هاد القراعي شوية. السيد ويتسر قال لك تزوجي بيا. ولادك باغي تزوج بك انتيا؟ وانت تشوفي، ولكن ما تخافيش عليا، عطات واحد المسمنه يعاود يمشي يفطر بها. ولكن كنت معاك انا كنشوه شو شماكي. والله يلا بقى ليها الزواج. يلا يلا نمشيو واخا نحيدو من يلا هنا. صاحبتي يلا. طيحت لينا ال moral في البيع والشراء كاع، ما بقى لا promotion ولا. وحمزة انت فين ولد عمي؟ سفيان انت شادشي ها شادشي؟ انت كتشوف كنبيعو سانيكروا وجافيل. انت كتبيع سانيكروا وجافيل؟ وهادشي اللي عطا الله. وداكشي اللي عندك؟ تاش عندي الشركة راه دارت faillite، المواكل اللي كيصايبوا جافيل وسانيكروا تكولاو ليا وتحرقت الشركة، اخليها على الله وصافي. انا ما فهمت والو اخويا، كان عندك فلوس كان عندك داكشي وليت كتبيع سانيكروا، ما فهمت والو. شي plan هذا ولد عمي ها؟ ما كاين لا plan لا والو، تحرقات الشركة ومشى كلشي. شحال داير هاد البوديزه ديال سانيكروا؟ شحال؟ دراهم. ها ما زيدش فيها الماء. الله يديك هذاك راه الروح، انت راك عارف عندي الشركة انايا. اخا انا ناخذ من عندك هاد البوديزه. هاك دي معاك التيد صب الحوايج. وما عنديش مرة اللي تصب لي. هاك هي هذيك هي 400. شد شد شد، خلينا نتفايلوا منك، راه ما تفايلناش. راه حنا معصبين، واحد خيتي قلنا لها تزوجي بينا صرفقتنا. اول انا حمزة الضيف دا صرفقني. ما عرفاش بقيمتك هذيك كي كنتي وكي وليتي. الشي باش تعرف ليا مدواره. هي مدواره ولد عمي. شوف انا السانيكروا شي خوا في الطواليط، انا عنشان نحطها في الطواليط، انايا ما نسيقش في هاد الدار، غنغسل بها الطواليط. وياها سفيان مع الطواليت فاشل لا روايح. عرفتي هاد السانيكروا عندي كيقضي على الخنز، الريحة كتولي هكا دير في الدار. انا غنشوفها ولد عمي، انا غادي نشوفها مول سانيكروا. سير سير ورد عليا سير. الله يعاونك. وجافيل وسانيكروا واصحاب ال promotion، جوج بوديزات ب 10 دراهم. وال promotion، ال promotion رجع ثلاثة البواز 10 دراهم. يسرى يسرى، واحد الدقيقه. شكون سيدي وليت عارف سميتي؟ ايوا راه النهار الاول قلتي لي سميتك. شوفي. نسيت. غنسانا هذيك التصرفيقه، والله تنساها عادي. علاش؟ حيت حبك قهرني، عرفتي قلبي كما كيقولوا الهنود मेरे दिल. ورا الله يعطيك الدلنيت. ياك؟ والله تحشومه عليك كتعاملي معايا بحال هكا، انا راه مكحله، ما تحقرينيش. راه واخا كنبيع جافيل وصاني كروه، هاك هاد البوديزه دا معاك للدار، شدي cadeau مني ليك. شوف هاد البلوزة والله جا نخوالك فوق راسك، انا ما عطيتنيش برتيساع. انا كنقول لك غتفوتني عليك وحده اياه، ما غتفوتنيش عليك ما عجبك حال. اعطيني فرصه، راه غادا تندمي، راه واخا غادا تندمي. خليني انا بغيت ندم ونشوف هاد الندم ديالي فين غيوصلني. شوفي صافي. انا نقول لك واحد جوج كلمات عقلي عليها مزيان، والله شي غادا تندمي، غادا تندمي وغادا تبكي. بصح غنبكي كاع. اثرتي فيا يعطيك الدل. وهاد سير، البوديزه سير. اللي كتضحكي عليها كتدخل ليا الملايين. ضحكتيني والله، الله يعفو عليك. وقال واش داتك السخانه وهادشي اللي بان ليا. ها سيري يا بنت الناس، ها سيري. يالات ال promotion رجعات ثلاثة البواز. واخويا واخويا واخويا، راك برزتينا برزتينا كل نهار ثاني كروه ثاني كروه ثاني كروه. واش قاعد على الطوموبيله ديالك وسختيها بعدا؟ حتى حالتك بحال ما هكا صاحبي متكلي على الطوموبيل ديالك. عاود بعد من حدا هاد الفيلا هادي، راني كنبغي نجي نتسكر نرتاح، ما كتخلينيش. خويا خليني نهضر الله يحفظك. انت ما تهضر ما والو، علاش تهضر؟ علاش؟ واه كنبيع هادشي راه كنطلع. وسير لهي وترزق على الله، راه عطا الله البلايص فين ترزق على الله، سير للسوق. صافي اخويا ما تغوتش ما والو، راك شري يلا من واحد، لاش غنشري من عندك؟ لاش غنشري من عندك؟ لاش؟ راه زوينة زوينة. انا داك الشيء كنشري produit مزيان، كنشريه من مرجان، نشريه من شي بلاصة اخرى. اسكت اسكت يصاحبوني كنغش في هادشي. الله وراك يهديك. كتغش في هاد الشيء. خويا انا غنمشي بحالاتي. يلا حيد من هنا. الله يعاونك. يلا. سمح ليا. الله يعاونك. بالعكس راه شرف ليا. مرحبا بك والف مرحبا. غتجي ان شاء الله نتغداو ونتجمعوا كاملين. ياه ان شاء الله. واخا انا كنتسنى ان شاء الله. بابا. نعم بنيتي. شكون هذا اللي غيجي يتغدى معانا؟ ال patron ديالي بنيتي هذا. بصح نيت؟ غادي يجي يتغدى عندنا. ايوا مرحبا به. بنيتي ماشي قريت مرحبا، بغيتي تكون بالدراع. ما تخافش بابا، واش حاكرني ولا شنو؟ لا حاشا بنيتي، انا كنعرفك. اما هو دابا زيدي. صافي ما تخافش، كون هاني غنحمر لك وجهك. حمري ليا وجهي. واللي كاين بنيتي ديالو وانا نجيب اللي خاصك. كتبي لي فريقه ونجيبو مضوبل. خصني نبينو بان قيمة غنعطيو لل patron، ال patron ماشي شي واحد براني. واخا بابا صافي كون هاني ان شاء الله. العصير لا من كلشي بنيتي. ما تخافش غنطيب لك شي دجاجات وداك الشر فيه. صافي كون هاني بابا. ولكن هو كيبغي محمر بالبرقوق، راه باقي شوية ديال اللحم حتى هو ديريه واحد شي 2 كيلو كلشي ديريه. صافي الله يرضى عليك بنيتي. ماشي مشكل، نعمرو لك الطبلة بالدجاج واللحم. صافي بنيتي الله يصلحك. الحمد لله نافع عندي بنتي، الله يعطيها الصحة. السي حمزة. السلام عليكم. بخير. رشيد خويا لاباس عليك؟ وهداك. الحمد انا ما لله. خدامش اليوم. لا خويا ما خدامش، حيت اخويا دابا انا غادي معروض عند شي ناس عارضين عليا الغدا. واحد السيد خدام عندي في الشركة وعارض عليا الغدا، قال لي راه داير لك اللحم بالبرقوق والدجاج. بغيت الله فيا مسكين، مع هو كان خدام مع الوالد الله يرحمه. الله يرحمه. وانا عزيز عليه، هو عزيز عليا، ما بغيتش نقصر ليه. هي مزيان دير الصواب. الله يحفظك. صحة وراحة سي حمزة. بغيت نقول لك شحال نصوني لك راه ما كتجيوش، وربما مع العمل واش سيتي لنا ديال صاني كروه ديال الخزامه وديال الحامض، وشي سيتي لنا ديال الجيب. مرحبا. الله يرحم لك الوالدين. ان شاء الله غيجي عندك الكاميو ويجيب لك داك الشيء حتى المحل. الله يجازيك بخير. هانية. merci beaucoup. خاصك شي حاجة اخرى؟ ما خصني والو، تعرف الناس اللي عشي خليني نبيع ونشري. تيد عندك؟ كل شيء عندي. سير الله شي حاجة يسهل. ولا تجاوبها في التليفون. اشغال اشغال اشغال. هذيك السكرتيره عندك بدل شوية البعصص. اخويا الاشغال، وانا راه كنقلب على شي بنت الناس وما لقيتهاش. شوف مع ديك السكرتيره. لا ما عنديش معاها اخويا، باغي شي بنت الناس درويشه وتصبر معايا وما تبغينيش على قبل فلوسي. بصح فهمتيني؟ ونخليك اخويا حمزة، سير لا يبرد عليك اللحم والدجاج. سير الله يعاونك. يا الله يحفظك سي حمزة، الله يعمر هذا. مرحبا تفضل. السلام عليكم. عليكم السلام، جاتنا البركة. تفضل. حميد لاباس؟ لاباس الله يطول عمرك. تفضل اسي. يا بسم الله. تبارك الله الدار عندك زوينة ابو حمد. على قد الحال، الحمد لله الحمد لله. ايوا الحمد لله، ترى سنين وانت خدام عندنا في الشركة. الحمد لله. تبارك الله. أيوا. ايوا مهني بعدا من الدروج، بالي ال ascenseur، طلعت في ال ascenseur مزيان. إيه، بارك الله فيك. ايوا. ايوا الحمد لله الحمد كبر لله. الحياة. ايوا مزيان. ايوا. راك عزيز عليا با حميد. الله يعزك. الوالد موصيك عليا. تبارك الله عليك. وموصيني عليك. الوالد ديالك الحاج الله يجدد عليه الرحمات، كان مهارلي فيا مسكين ونعم الرجل. ايا با حميد والله الا كنشم فيك ريحته، الله يرحمه مسكين الله يرحمه. عندك شي بنيته واقيلا ياك؟ وهي وليدي عندي بنيه وحده، وبهذه المناسبة نيت انا نعيط عليها نتعرف عليها. مرحبا. بنتي يسرى. بابا. هذه بنيتي يسرى الوحيدة اللي عندي، ممد عينيه. كيفاش بابا ما فهمتش؟ هذا اشنو جا كيدير عندنا في الدار؟ هذا هو اللي كيبيع جافير وسانيكروا، ما فهمتش. شوي شوي يا بنتي، راه ال patron ديالي هذا. واش هذه هي بنتك؟ هي هذه بنتي. علاش كتعرفها؟ شنو بابا؟ كيفاش؟ هذه بنتك هذه متاكد با حميد؟ لا الشيطان، واش كاين ما يعرفش بنته ولا ولده؟ لا الشيطان، راه بنتي هذه من صلبي. ايوا با حميد كيبان لي ما عرفتيش تربي، ها الاخلاق والمبادئ والاحترام. ها فهمني ما فهمت والو. انا باغي نتزوج، كنقلب على بنت الناس. ايوا. جيت عندك قلت لها تزوجي بيا، احتقرتني وبدات تعاير فيا وصرفقتني قدام عباد الله. يمكن تخلطك مع شي وحده. لا هي راه هي كتعرفني. بابا هادشي بصح بنتي. هو بغى يتزوج بيا وانا باش عرفتو هو اللي خدام معايا. انا داير راسي كنبيع جافيل وساني كروه باش نعرف شكون اللي معايا وشكون اللي ضدي، شكون اللي كيحترمني وشكون اللي باغيني. اسمح لي با حميد غلطت في الدار، الله يعاونك. بالعكس ولدي بالعكس، اجي عجبك بنتي، انا مربيك على ديك التربية هذيك. ما عرفتش بابا، سير سير تبعو سير. انا نتبعو لك حشومه هادشي اللي درتي يا بنتي، والله الا لا عيب بالله. واه انا ربيتك على التواضع والاحترام وبزاف بنتي، قالك صرفقتيه. واه اش غنديرو في هاد الحريره دابا بنتي؟ صافي بابا انا نمشي نجيب لك la valise ديالك وسير تبعو دغيا. يلا سيري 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 قبل ما يجي. واه يا النهار هذا ما تكون السلطان هاد المصيبة هادي. السي حمزة اسمح لي الله يرضي عليك اودي، الا ما اسمح لي مسحها فيا انا. بو حميد انت ما عليك والو، هي اللي دارت. انا بو حميد هذاك الشيء كنت كنديرو باغي نقلب على شي بنت الناس ودير بحال هكاك بانني كنبيع بحال هكاك وانني فقير، وبغي نشوف شي بنت الناس اللي غتصبر معايا على الحلوة والمرة، حيت هاد البنات اليوم ديال دابا ولاو باغيين هذا خصو عنده طوموبيل، خص تكون عنده الدار، خص تكون عنده ال compte عامر في البنكه. قليل بنات الناس اللي ولاو كيرضاو بهذاك السيد اللي خدام على قد الحال، عنده مصروف قليل. واش فهمتيني؟ اسمع لي راه في بنات اليوم باقا هي صغيرة، حاول مسحها فيا كما قلت لك. حميد. الله يرضي عليك. على وجهك انا ما بغيتش ندير معاه شي اجراء، حيت انت قديم معايا في الشركة ايامات الوالد الله يرحمه، انت اللي هزيتي الشركة وضربتي تماره على وجهك وكنعتبرك بحال الوالد، ولكن هذاك الشيء اللي دارت ليا راه اش غنقول لك ابو حميد، راه قلت لك كلشي في الدار. انا راه كما قلت لك هذاك الشيء درتو كنقلب على شي بنت الناس اللي ترضى بيا بحال هكاك، ولكن ما لقيت حتى وحده. بنات الناس واش ما بقاوش باغيين شي واحد ما عندوش، ولاو باغيين اصحاب الفلوس. الله يصوب. صافي الله يرضي عليك. الله يعاونك ابو حميد، الله يعاونك. الله يسلمك. الله عمرها ضاع مهما كان عاد بنتي طايشه وصافي ما عندي ما نقول لها. يا ربي تهديها يا ربي. خويا خالد جوج ستيرنات ديال جافيل وساني كروا صيفطتهم لك. مرحبا مرحبا، الله يعاونك. سيدي حمزة السلام، لاباس؟ لاباس الحمد لله. كنت كنقلب عليك. كتقلبي عليا علاش؟ الصراحة انا ندمت على داكشي اللي درت وكنقلب عليك باش نطلب السماحة. الاسطوانة عارفينها كنعرفوها في الافلام ديما كتقال، سمعتيني؟ شوفي انسان خصو من الاول يرضى بهذاك الانسان، ماشي تيعرفو لاباس عليه وعنده الفلوس عاد يجي يطلب السماحة، اش فهمتيني؟ وانا غلطت الصراحة، جاتني في شكل وصافي في الاول وسمح لي. شوفي راه كنت باغي ندير معاك شي حوايج خايبين، ولكن على قبل وجه باك اللي خدام معنا في الشركة سنين ومعقول راجل ونعم الكلمة، ولكن ما عرفتش كيفاش تخرجتي ليه بحال هكايا متكبره فك التبعصيص. انا راه كما قلت ليه هو هادشي كنديرو، كنقلب على بنت الناس اللي ترضى، اللي تكون كتقنع وكتبغي القناعة. داكشي وعلاش هادشي ما ديروش بلا ما دير بحال هكاك زعما بدا تبيع جافيل في الزنقة؟ حيت ملي كيعرفوك عندك الفلوس غتقبل عليك اي وحده واخا يكونوا فيك العيوب. انا باغي نبين العيوب باش نعرف اللي كتبغيني واللي ما كتبغينيش. ايوا صافي، انت دابا كنطلب السماحة وندوز صفحة جديدة. ندوز صفحة جديدة. اش غنقول لك، على قبل وجه باك غادي نسمح لك هاد المرة، ولكن بشرط. شنو؟ عندك سيمانه غتبقاي تبيعي التيد وجافيل وساني كروه. انا صافي واخا نبقى نعيط صحابات ال promotion، صحابات تيد، صحابات جافيل. ياك؟ صافي. يلا معايا دابا نعطيك البوادز وجري الكروسه وانا الشاف ديالك غادي ونشوفك شنو كديري. سيمانه عقوبه تبيعي. صافي ماشي مشكل. صافي؟ صافي. يلا زيدي قدامي سيري. صحاباتي صحابات ال promotion. بحال هكاك غوتي. اصحاباتي صحابات ال promotion اللي بغات جافيل ولا ساني كروه. هكاك غوتي راه سيمانه عندك ديال العقوبة باش نسمح لك ونتزوج بك. ايوا صافي ماشي مشكل، ياك ساني كروه وجافيل نبيعهم. ياك؟ يلا غوتي. صحاباتي صحابات ال promotion اللي بغات تيد واللي بغات ساني كروه شهود عندي. الله عليك. يلا جافيل جافيل.